وحق العباس ابو فاضل فلا تقعدن راح. اسعديني بتاكسي، زحف السايق، صورتي، نشرتي، ايش هسه بهالكلاوات؟ بطلن ولسن كافي. تبي صف؟ اني بالخامس. شنو منعسة انتي؟ اني بالخامس. شبيك؟ نعسة خدرانة غير نفتهم. رايح لحال المعلمين تدرسين دورة عندك؟ اي، داخلة دورات. دخلت دورات على هاي سوالفك وعلى هاي الصوت وعلى هذا الخدر، شلون ما تردين السايق يزحف عليك؟ وكان كافي برابيد. انا كانت عندي خط مال طالبات بس بطلت معتي، ما ارتاحت لهن. اذا عندك بنات من شنو تجيبي لي بنات للخط وما اخذ من عندك. والولد ايش قال لك هسه؟ قال لك شوفي لي بنات على عرفتك، انت طالبه عود محترمه، يريد منك خط، وقال لك انت ارتاحت لك وتشوفي لي طالبات وانت كروتك بلاش.